اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بحضرتك يا دكتور. قول لي المره اللي فاتت كنا جينا نتكلم عن الحيل والخدع النفسيه وعلاقتها بالتعبير، بس قلنا هنخليها للتخليه. التخلية. انا مش هصبر يعني طيب فيا ريت لو نتكلم عليها المره دي. يا سيدي، زي ما بيقولوا غالي والطلب رخيص. بص يا سيدي، احنا كنا بنتكلم في التعبير، وقلنا انه التعبير يرتبط بحاجة مهمة جدا وهي الصدق، او اذا ما ارتبطش بالصدق يبقى ممكن تعبر عن نفسك، بس تعبر عن نفسك بطريقة مش صحيحة، يبقى بين قوسين بتخادع نفسك او بتخادع الطرف المقابل. فاكر احنا مرة كنا لما اتكلمنا على الفكرة والشعور والسلوك قلنا الصدق تعريفه ايه؟ موافقة الظاهر للباطن. نعم. يبقى انت لما بتعبر بطريقة تخالف فيها ظاهرة او يخالف فيها ظاهرك باطنك، يبقى انت هنا بتعمل ايه؟ بتكذب. نعم. طيب طالما اتكلمنا على الصدق يبقى يعني كويس انه احنا نعرف، طب التعبير ممكن يبقى صدق وممكن يبقى مش صدق، صح؟ صحيح. لو بقى صدق يبقى اسمه ايه في اللغة؟ الإبانة. ان انا ابين عن نفسي، ابقى ابين، ابقى واضح. طيب طالما اتكلمنا في الحيل النفسية نخش، وده موضوع في الحقيقة مهم جدا. هو ازاي انا ممكن اعبر عن نفسي تعبير مش صادق ويدخلني في حتة الحيل النفسية والمخادعات لدرجة ان انا ممكن اوصل بالمناسبة لدرجة المرض النفسي؟ ازاي؟ ممكن. انا شايفك مستغرب. ممكن تخش لدرجة المرض النفسي. بس الاول خلينا نعرف يعني ايه حيل نفسية. كلمة حيل نفسية الناس بيفهموها غلط، لان عشان فيها كلمة حيل يبقى انت محتال وخبيث. لا، هي كلمة حيل معناها طريقة معينة يمارسها الانسان يعني لتجاوز شيء معين. ممكن تبقى كويسة، ممكن تبقى مش كويسة، ممكن تبقى واعية، ممكن تبقى مش واعية، ممكن تبقى ناضجة مش. بعض الناس طبعا خطأ بينسبوا الحيل النفسية لفرويد على اساس انه هو من اكثر الناس، مع انه في تاريخنا الاسلامي اكثر من شخص تكلم عن الحيل النفسية. الكندي تكلم عن الحيل النفسية، الفارابي جاب سيرتها، ابن سينا تكلم عن الحيل النفسية. طيب يعني في اكثر من حد يتكلم عن الحيل النفسية، لكن احنا في تراثنا في حاجة اسمها المخادعات. انك انت بتخادع نفسك. طيب والقرآن مليء بصور يتكلم فيها عن اناس يخادعون انفسهم وعلى رأسهم مين؟ المنافقون. طيب يعني ايه حيل نفسية؟ انا هديك مثال وبناء عليه نفهم الحيل النفسية. انت تيجي تقول لي مثلا، انا المثال يمكن من اكثر الامثله اللي انا بضربه، اللي هو تيجي تقول لي مثلا دكتور ايه القميص اللي انت لابسه ده؟ لما انت قلت كده مباشره ما الذي حصل عندي؟ توتر. انك انت بين قوسين هددت الانا بتاعتي. ليه؟ لانه قميصي جزء من اختياري، جزء من شخصيتي، جزء من انا. طيب ده طبيعي ولا مش طبيعي؟ لحد دلوقتي ده طبيعي ولا مش طبيعي؟ طبيعي. هل انا مريض نفسي؟ لا، طبيعي ان انا اشعر الشعور ده. بعد كده هعمل ايه؟ هنا بقى المشكله. تبدا بقى الحيله النفسيه. اول حيله نفسيه هي ايه؟ تقول لي دكتور ايه القميص اللي انت لابسه ده؟ فانا اروح قايل اوكي. قلت ايه؟ سؤالك تطنيش، التجاهل، التغافل. لكن في الحقيقه انا حاولت ان انا اتهرب من المواجهه، فرحت شاغل نفسي بحاجه ثانيه. او مثلا دكتور ايه القميص اللي انت لابسه ده؟ قلت ايه؟ طيب طناش. طيب 2 حيلة نفسية مشهورة جدا وللأسف في أيامنا منتشرة بشكل سيء، الضحك. ايه القميص اللي انت لابسه ده؟ اللي بعده. هو أنا عملت ايه؟ حاولت أحول المسألة إلى ضحك، لأن الضحك عادة يشعرنا بشيء من الطمأنينة هربا من حاجة احنا بنخجل منها. هديك أمثلة. عمرك فكرت احنا بنضحك ليه لما مثلا نتلقى رسالة او SMS او واتساب ولا مش عارف ايه في نكتة معناها سيء بذيء؟ طيب مع انه الاصل ان احنا نبقى متضايقين ويمكن نعمل بلوك لصاحبها او نناصحه. ليه؟ لانها فتحت عندنا ملف بنخجل منه، فنروح ضاحكين. طيب عمرك فكرت ليه لما بنبقى قاعدين في جامعة مثلا كده في مجلس عائلي ولد صغير يروح قايل كلمة مثلا مش ولا بد، تلاقينا طب ليه يا ابني انت بتضحك ليه؟ ممكن تعديها، ممكن تبص عليه بصه معناها انه اللي انت قلته ده غلط، لكن بنضحك خجلا. طيب ليه نفس حكايه الولد الصغير ده كله محاوله احتيال على شعور معين اشعرنا بالتوتر. طيب نفس الولد الصغير ممكن معنى يعني ربما يكون فيه شيء من الحياء والخصوصيه، ممكن يطلع ريحه مثلا ولا يعمل صوت تلاقينا طب ليه؟ طيب ما هو عمل حاجة طبيعية يمارسها أي إنسان، بس عادة الإنسان بيمارسها في مكان خاص وهو الحمام مثلا، بس ولد صغير عملها بره.
طب عادي انت ممكن تاخده. تعالى يا حبيبي، دي لو شعرت في حاجه تاخد نفسك على جنب مثلا. اكتر من كده، انت ماشي في الطريق مثلا وقعت، اتزحلقت، ليه بتضحك ليه؟ تقوم طب بتضحك ليه؟ هو المفروض انك انت تبقى متعور. طيب، لكن في الحقيقه انت تحاول ان تعطي نفسك شعورا بالطمانينه انه عدت. من المواقف برضو اللي تستوقفني، واحده بتودع بنتها ليله الفرح، المفروض انها تبقى بتعيط طبعا، فتلاقيها مثلا خلاص يلا روحي، اوعي توريني وشك السنه الجايه دي كلها، خلاص بقى خدها ومش. طب ليه انت بتعملي كده ليه؟ ترجع تعيط وترجع تعيط في البيت بالظبط، لانها هي عايزه تعدي المنطقه اللي فيها شيء من التوتر لحد ما يعني تعيط لوحدها. طب يعني تعيط لوحدها، تعيط قدام بنتها مثلا؟ نعم، الاصل لا. وتعرف البنت ان دي من طبيعه الحياه انها تعيط، وبالمناسبه والعياط ده هيبقى في شيء من الابتسامه. انا بعيط بس انا فرحانه لك في نفس الوقت. طب ده مثلا بيقابلنا كتير في موضوع لما يموت لحد ميت مثلا عزيز عليه او كده، انه في الغالب الرجال مثلا بيحاول يمسك نفسه ويتمالك قدام الناس، وده غلط. واحد صاحبي مره كلمني في التليفون، كنت في امريكا، قال لي يا دكتور مش عارف يعني اقول لك ايه، بس يعني بابايا يعني احنا مكسوفين. قلت له ليه؟ كانت والدته توفيت، فوالده في العزاء مش عارف يمسك نفسه فبيعيط، فبيقول لي احنا بنقول له يا بابا ما ينفع. قلت له انت اللي غلط وباباك صح، خليه يعيط عليها، وخلي الناس يشوفوا راجل في 60 من العمر وفيل لمراته اللي ماتت، لعله بالمناسبه يشعر بالذنب انه ما عبرش عنها وهي عايشه، فبيعبر عنها. قلت له لو والدك مسك نفسه عارف هيحصل معاه ايه؟ هيصحى بعد 3 ايام عنده جلطه دماغيه، ولا عنده ارتفاع مفاجئ في السكر، لانه كله بيتكتم وبينفجر. فاذا الطناش اولا، والضحك ثانيا. طبعا ممكن حد يسالني دكتور مش اللي انت قلته فيه شيء من المبالغه؟ مش في حاجات بتضحك لانها بتضحك؟ بقول له بس دقق شويه، هي بتضحك ليه؟ يعني مثلا احنا ليه بنضحك على بعض النكات في مسرحيات مثلا او في ستاند اب كوميدي؟ لانه بيفاجئنا، فالمفاجاه بتخليك قدام المجهول، والمجهول بيخوف فانت بتضحك. طيب انا بفصل، يعني هديك مثال. انا قلت لك ان الايام دي منتشره حته الضحك لدرجه مش كويسه. موضه السخريه السياسيه، برامج السخريه السياسيه بتضحكنا كتير. ليه؟ نحن افشل من ان نواجه الواقع وان نعالجه على حقيقته. يعني برامج نوع من انواع الهروب. نوع من انواع الهروب طبعا، نوع من انواع الهروب. احنا بنضحك، يعني بنضحك على طواغيت وننكت عليهم، مش عارفين نعمل معاهم حاجه ثانيه، فنروح ننفس عن نفسنا بقى بالسخريه. شفتوا شكله؟ شفتوا مش عارف ايه شو. هو الاصل ان ينزل الى ارض الواقع ويحاول ان يعالج، ولا مانع من سخريه عابره، انما يبقى برنامج 50 دقيقه ولا ساعه وفريق عمل قاعد من صباحيه ربنا لحد بالليل يقطع مونتاج في مشاهد عشان يسخر من قوم. ده ايه قسوه القلب دي؟ الناس دول بيناموا ازاي؟ انا بتساءل احيانا، الناس دول ازاي يعني ازاي يجي على دماغه انه ممكن يقضي اسبوع كامل وهو يسخر من خلق الله؟ تصور بني ادم بيبقى كل عمله انه يقطع برامج معينه ومشاهد علشان يلزقها بطريقه معينه علشان بس يسخر من بني ادم هو مش حابه. ايه ده؟ ايه كميه الامراض القلوب دي بحجه انه احنا عندنا اختلاف سياسي ومش عارف ايه. على اي حال، اللي انا كنت عايز اقوله، البعض هيقول طب مش دي مبالغه يا دكتور؟ نعم هي مبالغه، ولكن انا اريد لنا ان نصل الى مرحله ان احنا نعرف احنا بنضحك ليه، بعد كده اضحك يا سيدي زي ما انت عايز، بس على الاقل شخص انت بتضحك ليه، وما تبقاش بتضحك على نفسك وانت فاكر انك بتضحك على غيرك. يعني التعبير هنا الاصل فيه المواجهه، يعني اي المواجهه بالظبط ما نخدعش. وبرضه لما هنيجي على التخليه، طيب هنتكلم على ازاي المواجهه اولى من غيرها، بس ده هنتكلم فيه بالتخليه. يبقى كده اتكلمنا على الطناش واتكلمنا على الضحك. تمام. 3 بقى، ايه القميص اللي انت لابسه ده يا دكتور؟ اروح قايل لك هعمل ايه بقى؟ مراتي ربنا يسامحها، اروح رامي على حد تاني. طيب اقول لك هو السوق فيه حاجه عدله، اروح رامي المساله على السوق عشان انا مش عايز اتكلم على نفسي. 4، ايه القميص اللي انت لابسه ده يا دكتور؟ طب بص القميص اللي انت لابسه الاول. اروح محول المساله عليك، او اقول لك انت عارف ان انت القميص اللي مش عاجبك ده متكلف قد ايه؟ فاشعرك بانك انت قزم امام الحاجه المهمه دي. طيب ده كله حيل نفسيه لحد ما يتطور الامر الى الهجوم. انت اللي ذوقك وحش، انت سمحت لنفسك تتكلم بالطريقه دي ازاي؟ مين اللي اداك الحق انك تتكلم؟ انت مين انت عشان وصولا الى السب والشتم
والضرب. كل ده لانه اعتدى على الانا الخاصه بي. كل ده لانني شعرت بنوع من التوتر، لانك لما سالت عن القميص او نقدته خبطت في الانا بتاعتي. طيب ايه الحل بقى؟ بكل بساطه، ايه القميص اللي انت لابسه يا دكتور؟ ايه هو في حاجه يعني؟ في مشكله؟ لا بس غريب يا سيدي، غريب بس انا عاجبني، بس مفيش مشكله. بكل بساطه ده بقى تقدير نفس. انا ما عنديش اي مشكله. وبكل بساطه انت عبرت عن استغرابك مثلا او انه في حاجه مش عاجباك، وانا بكل بساطه قلت لك يا سيدي اهلا وسهلا. انما مثلا لو قلت لي بس يا دكتور مش ده يمكن لباس شهره ومش عارف ايه، لو انا مقدر نفسي هشكرك على النصيحه دي وهقول لك الحقيقه انا عمري ما فكرت في المساله دي، وبشكرك انك انت رجعتني بيها. فواضح الحيله النفسيه. فانا ممكن اعبر عن نفسي ولكن بحيل نفسيه. الكلام ده بقى نطبقه على ارض الواقع. كثيرا ما اريد ان اقول لك شيء فبقول لك حاجه ملهاش اي دعوه باللي انا عايز اقوله. انت مش واخد بالك ان احنا اتاخرنا النهارده؟ هو انا عايز اقول ايه؟ عايز اقول لك ان انت تعبتني وانا عايز اروح ومحتاج ان انا اقعد مع مراتي وبناتي ومش عارف، لكن ما اقدرش اقولها كده. فاقول لك هو مش باين انه في، طب ما تقولها بكل وضوح. هو احنا ليه وصلنا لمرحله ان احنا مش عارفين نبقى واضحين مع بعض؟ هو ليه الاصل عندي ان انا اقول لك حاجه قدامك واول ما تروح لافف ظهرك كده اروح قايل حاجه ثانيه؟ ودي حاجه بالمناسبه ربما تكون مفاجاه. لما اشتغلت في امريكا كنت فاكر بقى انه المجتمع الامريكي ده واضح ومش عارف ايه، فاكثر ما صدمت به ما يسمى عندهم الباك بايتنج، الطعن في الظهر، اللي هي الغيبه يعني. عادي جدا يبقى بيضحك معاك ومش عارف ايه، وبص الفيلم امبارح، اول ما تلفت ايه القرف ده؟ فاستغربت، لقيت انه مرض نفسي موجود في العالم، عندنا وعندهم وعند كل شخص لا يتقن سورة الحجرات ولا يعرف يعني ايه عدم السخرية وعدم الغيبة وعدم التجسس باختصار اظن الجلسة النهارده يمكن يعني خدت حقها في حتة انه التعبير قد يرتبط بالحيل النفسية. طب ما الحل؟ أن تكون صادقاً وأن تتعلم بعض المهارات اللي إزاي ممكن توصل الفكرة بأقل قدر ممكن من إنك تبقى دبش. طيب لكن دي محتاجة ممكن كلام في التخلية أكتر إن شاء الله. كنت عايز تقول حاجة باقي؟ بس إن شاء الله أقولها الجلسة الجاية بقى إن شاء الله. طيب خلاص، إلى الجلسة القادمة إن شاء الله. بشكرك دكتور. أهلاً وسهلاً. أهلاً وسهلاً.